السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في ماشين et toujours في الكونسيبت ديال لو بلان كونتابل. دونك في هاد لا فيديو غادي نشوفو لا دوزيام كلاس في البلان كونتابل اللي هي لاكتيف ايموبيليزي. دونك كيف ديجا قلنا بأن لاكتيف ايموبيليزي هي الدوزيام كلاس اللي كاينة في البلان كونتابل. دونك هاد لاكتيف ايموبيليزي لا دوغي ديالها سي بلوس دان نو، يعني أكثر من عام. عندنا 4 تيب ديال لي زيموبيليزاسيون. دونك لو تيب الأول هو ليموبيليزاسيون اون نون فالور. دونك غناخدو واحد ليكزامبل من هاد لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. دونك الا خديتو البلان كونطابل غتمشيو لا بروميير روبريك اللي هي 21 اللي هي ليموبيليزاسيون اون نون فالور. دونك ليكزامبل الاول هو لي فري دو كونستيتيوسيون. دونك هاد لي فري دو كونستيتيوسيون شنو تنعنيو بهم؟ هما كاع لي فري اللي تنخلصوهم ملي اون فوا تنكريو اون انتربريز. دونك فاش يلاه تنبغيو نكريو اون انتربريز او نديرو واحد البروجي ديالنا ضروري خصنا نخلصو واحد لي فري دو كونستيتيوسيون. باغ اكزومبل ان مونطون ديال 5000 ولا 6000 تنخلصوه اولا تنعطيو اون ريمونيراسيون لواحد الفيدوسيير. هاد الفيدوسيير هي اللي تتكري لنا الدوسي ديال لونتربريز. دونك بيان سور ملي غادي يكري لنا هو الدوسي ديال لونتربريز غادي نخلصوه. دونك هذاك الخلاص هو تيتسمى لي فري دو كونستيتيوسيون، يعني اي خلاص اولا اي فري تدخل لينا في لا كرياسيون ديال لونتربريز تدخل لينا في هذا الكونت ديال لي فري دو كونستيتيوسيون. الا خديتو البلان كونطابل كيف ما قلنا غتلقاو واحد بزاف ديال لي فري، منهم ان اوتر اكزامبل اللي هو لي فري دو بوبليسيتي اللي هو الكونت ديالو 2117. دونك هاد لي فري دو بوبليسيتي راه غير المعنى ديالهم راه باين. دونك هما لي فري ديال بوبليسيتي، يعني اون فوا اون انتربريز يلاه حتى تبدا واحد البروجي ديالك ولا يلاه تحل واحد لونتربريز ديالك ضروري خصك دير ليها واحد بوبليسيتي. دونك ملي تدير ليها واحد بوبليسيتي ضروري تخلص فلوس، سواء غدير دي فلاير. دونك كيفاش غدير هاد لي فلاير؟ غادي تمشي تصيبهم. دونك ملي غتصيبهم غتخلص لي بوبليسيتي في لا تيلي بيان سور غادي تخلص لي بوبليسيتي في لي سيت اكسيتيرا. دونك هاد الخلاص كامل تدار في لي فري دو بوبليسيتي. دونك غنشوفو الدوزيام روبريك اللي هي ليموبيليزاسيون انكوربوريل. دونك شنو تنقصدو بهاد ليموبيليزاسيون انكوربوريل؟ هما لي زيموبيليزاسيون انتوشابل. دونك انكوربوريل هي انتوشابل، يعني هما لي زيموبيليزاسيون اللي ما تنقيسوهمش، هما عندنا ديالنا ولكن وتبقاو عندنا اكثر من عام ولكن ما تنقيسوهمش. غناخدو واحد ليكزامبل اللي هما البروفي مارك droit pardon, brevet marque droit et valeur similaire. دونك كيفاش هاد البروفي؟ دونك البروفي هو براءة الاختراع. دونك هاد براءة الاختراع ديالك دونك اي واحد تختار شي حاجه دونك تيدخلها بسميتو. فين تقيدها؟ تقيدها في لومبيك. دونك احنا غنشوفوا شنو هو لومبيك. دونك هنا هاد براءة الاختراع دونك تتبقى ليا اكثر من عام، يعني ديالي تتبقى ليا اكثر من عام ولكن سيت اون ايموبيليزاسيون انتوشابل دونك ما تنقيسوهاش. مارك بيان سور كلشي عارف شنو هي لا مارك، سون لا مارك ديال الحوايج ديال الطوموبيلات اكسيتيرا. دونك هاد لا مارك حتى هي تتقيد لينا بحقوق الملكيه ديالنا. دونك باغ اكزومبل الا بغيت نكري واحد لونتربريز، كريت واحد لونتربريز وبغيت نسميها واحد السميه. باغ اكزومبل انا كريت لونتربريز وسميتها مرسيدس. دونك هنا شنو غادي تنوض عندي الشركه الاصليه ديال مرسيدس غادي تدعيني في المحكمه. علاش؟ لحقاش هذيك السميه هي لا مارك ديالها اولا باللوغو ولا هذا هي لا مارك ديالها وهي اللي مقيداها في لومبيك. دونك الا بغيت نشري سميت هذيك لا سوسيتي اللي هي باغ اكزومبل احنا خدينا غير الاكزومبل ديال مرسيدس، الا بغيت نشري سميت هذيك لا مارك خصني نخلص واحد لا فالور للشركه الاصليه اللي هي مرسيدس. دونك اي سوسيتي عندها لا مارك ديالها تتقيد لا مارك اولا البروفي ولا لا مارك تتقيد في لومبيك. لومبيك هي لوفيس ماروكان دو لا بروبريتي اندستريال اي كوميرسيال. هاد لومبيك هي فين تنقيدو كل سوسيتي اولا كل واحد عنده بروفي تيقيدو في هاد لومبيك اللي هي لوفيس ماروكان دو لا بروبريتي اندستريال اي كوميرسيال. غنشوفو النوع الثاني اللي هو الفون كوميرسيال. دونك الفون كوميرسيال اولا كيف ما تنقولوا بالدارجه ديالنا هو الساروت. دونك اي واحد تيشري ولا تيشري الساروت. دونك هاد لو فون كوميرسيال باش تعطاه السميه ديال الفون كوميرسيال عنده جوج ديال لي كونديسيون. الكونديسيون الاول هو لا زون جيوغرافيك، يعني خصني نختار الموقع اللي غادي كاع الناس غادي يشوفوه. دونك لا زون جيوغرافيك. ولا كونديسيون الثانيه هي لي كليون. دونك مادام دونك هذاك الفون كوميرسيال عنده جوج قلنا ديال لي كونديسيون، زون جيوغرافيك
و لي كليون. دونك هاد لا زون جيوغرافيك بيان سور خاصها تكون في واحد البلاصه اللي تيشوفها كاع الناس، وخصو يكون تيجلب لينا لي كليون. دونك عاد غتعطى سميت لو فون كوميرسيال الا تحققوا فيه هاد جوج ديال لي كونديسيون، لا زون جيوغرافيك اي لي كليون. دونك troisième rubrique اللي هي immobilisation corporelle. دونك قلنا incorporel هما لي زيموبيليزاسيون لي انتوشابل اللي ما تنقيسوهمش ولكن ديالنا وتيبقاو عندنا اكثر من عام. هنا دابا العكس، لي زيموبيليزاسيون كوربوريل هما لي زيموبيليزاسيون توشابل يعني اللي تنقيسوهم، بحال التيران نو، لي تيران بيان سور الاراضي، لي باتيمون، ماتيريال اوتياج يعني لي ماشين ديال لا برودكسيون، ماتيريال انفورماتيك لي بي سي اكسيتيرا، ماتيريال دو بيرو لي شيز لي بيرو اكسيتيرا. دونك هاد غتلقاو بزاف ديال لي كونت في ايموبيليزاسيون باردون في لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. دونك اللي خصكم تعرفوا هنا ان لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل هما لي زيموبيليزاسيون لي انتوشابل اللي ما تنقيسوهمش ولكن عندنا تبقاو لينا اكثر من عام، و ايموبيليزاسيون كوربوريل هما توشابل وتبقاو لينا بيان سور حتى هما اكثر من عام. غنمشيو للديرنيي immobilisation اللي هما لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. دونك لي زيموبيليزاسيون فينانسيير هما لي زيموبيليزاسيون ديالنا بيان سور حنا تنهضروا على لي زيموبيليزاسيون كاملين تيكونوا ديال لا سوسيتي وتيبقاو لينا اكثر من عام. دونك ايموبيليزاسيون فينانسيير هما لي زيموبيليزاسيون ديالنا مي الفالور ديالهم تتكون فلوس. دونك بالفينانسيير غير من المعنى ديال الفينانسيير غنعرفوا اننا تندويو على الفلوس. باغ اكزومبل عندنا لي بري او بيرسونيل. دونك لي بري او بيرسونيل المعنى ديالها هو مثلا عندنا واحد السالاري جا خدا من عندنا واحد السلف او عطينا واحد الافونس. دونك هذاك السالاري بيان سور غادي يرجع لينا داك لافونس او نقتطعوها ليه من السالير ديالو. دونك هذيك لافونس اللي غدا بيان سور غنتسناوها انها ترجع لينا وغترجع لينا وتبقى عندنا بلوس دان ان. دوزيام كونت اللي هو ديبو اي كوسيونمون فيرسي. هاد ديبو اي كوسيونمون هما لي غارونتي. غناخذ واحد ليكزومبل، مثلا مشينا عند واحد الفورنيسور وقلنا ليه صايب لينا 500 بياس 500 بياس ديال الحوايج او نيمبورط كال برودوي. دونك لي غادي يجي عندنا داك الفورنيسور غايقول لنا ما يمكنش انايا صايب لك 500 بياس وانت ما عاطيني لا افونس لا غارونتي لا حتى شي حاجه. دونك انا غادي نعطيه هذيك الغارونتي حتى يسالي لي هذيك 500 بياس، وملي غادي يعيط لي غنكمل ليه الفلوس ديالو. دونك هذا هو تيتسمى ديبو اي كوسيونمون فيرسي. دونك انا سوسيتي تيجي عندي واحد الكليون تيطلب مني واحد الكونتيتي ضروري تيعطيني واحد الافونس، ملي تيمشي وتيرجع تيخلصها هذيك تتسمى ديبو اي كوسيونمون فيرسي. عندنا الدرنيي تيب او الدرنيي كونت في لي زيموبيليزاسيون فينانسيير اللي هما لي تيتر دو بارتيسيباسيون. لي تيتر دو بارتيسيباسيون باغ اكزومبل هنا واحد الشركه عندها عندي مثلا انا عندي اون سوسيتي وعندي فائض في لاكاس يعني عندي الفلوس بالزايد ندخل الفلوس بزاف. دونك شنو غادي ندير؟ غناخذ واحد لابارتي من هذوك الفلوس وغنمشيو ان نوتر سوسيتي وحده اخرى اللي تنشوفها محركه خدامه مزيان عندها مدخول، غنشري فيها دي زاكسيون غنشري فيها اسهم. دونك هادوك الاسهم هما لي تيتر دو بارتيسيباسيون. دونك اون بريف الكلاس 2 هادو غير دي زيكزامبل. كلاس 2 فيه بزاف ديال لي كونت. دونك الكلاس 2 حتى هو بحال الكلاس لا كلاس 1. دونك حتى هو لا ديوري ديالو بلوس دان. دونك هادشي اللي كاين في الكلاس 2 وغادي نكملوا لي زوتر كلاس في لي زوتر فيديو. ما تنساوش تخليو لي كيسيون ديالكم في لي كومونتير et n'oubliez pas d'abonner à la chaîne. Merci.